طبيعي 100% صح؟ كل شيء بيو. حاجه صحيه، خضار لازم نضمنوا بلي الخضار تكون بيو، لازم عباك ماهيش سهله باش نتناولوا كل شيء بيو، لانه صار من الرائج، صارت موضه العصر انه كل شخص يسعى باش يتناول منتوجات بيو 100%. لكن باش نلقاو هذيك السلسله اللي لازم يمر بها كل منتوج باش يكون بيو 100% هي اللي صعيبه. على ذاك اللي ولات فيه كثير من المسابقات الان لهذا الغرض، أقيمت لهذا الغرض أن تكون فيه مرافقة للعديد من الشباب اللي يسعى أنه يقدم منتوجات 100% بيو طبيعية. إنجاز الجزائر مسابقة في طبعتها السابعة 2018-2019 اللي ما زالها مستمرة، ما زال فيها الكثير من التصفيات، راهم لحقوا إلى العشر مراتب الأولى، راهي التصفيات بيناتهم باش نشوفوا شكون راح يتحصل على اللقب. من ضمن هذه العشر أوائل حاضرة معنا كل من سعدي شيناز اللي جاتنا من تيزي وزو، وحجوط تنهينان اللي جاتنا من بجايه، ما شاء الله عليهم، راهم مشاركين في هذا المسابقه، وراح نتعرفوا على الانجاز اللي يعتبر كسابقه من نوعها، فكره جديده مستحدثه، راح نتعرفوا عليها عن قرب بحضورهم معنا في برنامجنا الصباحي صباح الشروق. اهلا بكم، نورتونا. اهلا بكم. مرحبا بكم. واش راكم لاباس؟ لاباس الحمد لله. مرتاحين معنا؟ ميرسي، جو vous remercie pour l'invitation. لا احنا اللي نشكركم، نشكرك سعدي شيناز، جيتينا من تيزي وزو، ما شاء الله عليك، ونرحبوا ايضا بحجوط تنهينان من بجايه. القبائل الصغرى والكبرى راهم ملتقوا معنا في هذا البرنامج، وجمعهم الانجاز، مشروع انجاز الجزائر. خلينا اول شيء شيناز نتعرفوا على المسابقه هذه، كيفاش جاتك الفكره، كيفاش جاتكم الفكره انتم كثنائي انكم تشاركوا في هذه المسابقه؟ اولا ماناش وحدنا برك، on est un groupe de 18 étudiants من l'école supérieure des sciences de l'aliment et des industries agroalimentaires في الحراش، المدرسه العليا لعلوم الغذاء والصناعات في الحراش. donc on a formé un groupe وشاركنا في هذه المسابقه. من الاول شغل جات ديجا il y a eu une loi en Europe comme quoi راح البلاستيك en 2020 راح يكون يتخلوا عليه comme étant une vaisselle وكذا. دونك وعلى بالنا لي ميفي تاع لو بلاستيك كل كو سوا زعما على l'environnement et même على صحة الإنسان، على صحة الإنسان. ومن بعد وكيما حنايا تاني رانا في on est dans le domaine puisque نديرو l'emballage و le contrôle qualité تاع l'aliment, on est beaucoup plus proche عن l'aliment. جات عندنا هالفكره، قلنا اي بوركوا با حنايا تاني نديرو كيك شوز دينوفون في الجزائر، ونجيبوا هذيك الحضاره تاع لا كيك شوز كي بيوديغرادابل، حاجه تاع لونفيرونمون. وكيما شفتوا ميم في الجزائر بدات ليستوار هذيك تاع تريش تشالنج صح. مع انه الجزائر تعتبر سباقه، لو كان نرجعوا لجدودنا وجداتنا الله يبارك عليهم اللي مازالهم على قيد الحياه، ربي يطول في عمرهم، ما يستعملوش بلاستيك، يستعملوا كانوا العجايز فولاره دير لك فيها، ما تستعملش كيس بلاستيكي، دير فيها خبز، دير فيها تربطها وتشدها، السحفه تاع الدوم، كانوا بطريقه بسيطه يسيروا ما تسعى اليه الدول الكبرى. صح؟ وي، العوده الى الاصل فضيله. صح صح. حكت لنا شيناز ملخص عن الفكره كيفاش جات انكم تنضموا. تنهينان انت وباقي الشباب اللي اخترتوا انه يكون فيه انضمام لهذا المسابقه انجاز الجزائر، نحكيو على فكره المنتج اللي راح تشاركوا به، كيفاش جات وش هو؟ Donc, le produit تاعنا déjà le nom تاعو c'est Branico. Bran qui veut dire le son de blé, نخالة تاع القمح، و éco ça vient du mot écologique، شغل حاجة إيكولوجية. حنا هذه كيفاش شغل déjà هذا البرودوي تاعنا c'est toujours نقعدوا في لا فيسيل هذه جوتابل، صحون جوتابل مي مخدومة بالنخالة. فوالا، مي شغل مخدومين بمادة نقولوا طبيعية. شباب نقدر نروح نشوف كيما راكم تشوفوا هادو الصحون، هذا يتكل. وي فوالا، دونك شغل حنا ناكلوا
الماكله تاعنا اي ميم لاكيت تاعنا. En plus, elle est riche en fibres كيما شغل مليحه pour la digestion. ولا ترميها في زعما نروحوا ان بيكنيك ولا تخليها avec une conscience, une bonne conscience ما تلقاهاش après un mois. Ça va enrichir le sol. contraire شغل كسمات الطبيعة. أنا كنت شفت فكرة لكن ماكدونالد نظن في إحدى الدول المكسيك نظن كانوا توصلوا إلى فكرة ساندويتش كي ناكلوه يعطولك البابي هذاك اللي يغلفوا به ساندويتش، تاكلي الساندويتش وتاكلي الورق لأنه مستعمل من مادة طبيعية 100% ويؤكل. أول ورق يؤكل. نفس الفكرة تقريبا شيء جميل أنه يكون فيه صحون مثل هذه الصحون تتوزع على كل المحلات اللي تقدم أكل سريع. Voilà, c'est destiné à la restauration rapide ou même pour les familles qui يديروا des pique-niques, des sorties هكذا كي يروح واحد للبحر. وكاين plusieurs formes هادو صغار فيهم كاع c'est pour les fruits ولا كاش حاجة. كان درنا plusieurs formes les carrés ومن بعد même نزيدوا plusieurs couleurs, plusieurs goûts. Ça reste à venir. شغل دوكا رانا نديرو فيها d'une façon artisanale parce que on est رانا نخدموا بلي moyens du bord شغل غير في لابوغاتوار تاع ليكول. ومن بعد شغل on a pensé à une machine وين نديرو les 3 couplets زعما température و pression يكون l'effet تاعها encore شغل يكون plus كي ذكرتي الحرارة أطباق مثلا طبق يكون كبير نديرو فيه ماكلة سخونة ما راحش يأثر على التماسك تاع الصحن؟ On l'a déjà essayé كيما رمضان اللي فات درنا إفطار وكلينا فيها نورمال. كلينا فيها درنا فيها شوربه وكلينا بصح شغل ça tient 1 heure de temps. شغل قيس الوقت حاجه ليكيد. شهيتوني باش ناكل ندوق. قيس الوقت. واش الحاجه اللي تبرق هنايا باش جا متماسك هكذا؟ بيض ولا وشنو هذا؟ لا هكا. ما فيش ماده كيميائيه. Non, il est 100% naturel. L'ingrédient principal c'est النخالة. نشوف إذا صح. اعطوني تشوفوا صغير يلا نقسم الصغير. شكون ياكل معايا؟ بسم الله. صح. أميرة حبت تاكل يلا رفقوني. هاي تتشهى واش ندير لها؟ عاودنا نرجع باش تشوفوني بلا نحليها صح. صح بنين. ممكن نزيدوا شويه زيت زيتون. باش يجوز. نخالة فيها فوائد كبيرة لصحة الإنسان. صحة. On n'a pas insisté على le goût. لا لا تنسيستيو على le goût بس كاين اللي يكونوا جيعانين. ديجا كي نقولوا لواحد ولا لو بلا يعجبهم تاكل شغل تجي ديجا شغل بيزا. ماشي حاجة موالفين عليها. لا بزاف هايلة. مي ديجا لو سون دو بلي هذا النخالة عنده فريمون بزاف فوائد. بارمي الفوائد اللي هو عنده بزاف ألياف اللي شغل تساعد على الهضم وعنده des antioxydants شغل qui protègent le corps contre plusieurs maladies telles que le cancer, les maladies cardiovasculaires. Ou il est très riche en nutriments, ce qui assure le besoin nutritif dans le corps. وكم لازم تفضلي كملي فكرتكم بعد نعطيك سؤال. Comme matière première, on a choisi le نخالة القمح parce qu'elle est disponible sur le marché. On a essayé de jouer على le prix. واش فيها كامل؟ عطينا لا غوسيت، عطينا المقادير. نتعرفوا غير برك باش مخدومة. نخالة القمح والماء. برك. Oui. هذا ما كان. En bas, le secret c'est dans les. باش جات متماسكة هكذا. خلوات بات خلوات نشفت خلوات شرب. هذه ما نقولوهاش. فيها حاجة فيها صح. يا ان سكري. كاينه حاجة واحدة أخرى لازم دونك تبداو تخموا بس كي راح يتم تسويق هذا المادة اللي تؤكل دونك كاين يكون لمس مباشر باليد راح في كثير من جراثيم وغيره وإذا كاين أشخاص اللي يحبوا ياكلوه كطبق لازم تكون فيه غلاف يكون فيه صح. Oui, شغل هنا c'est juste pour l'exposition. Sinon شغل لو كان نديروا une vente, ça sera pas comme ça. En contact direct avec la main. راح يكون فيه تغيير ربما فيها أذواق راح تلعبوا على الذوق وغيره. Oui, احنا شغل c'est qu'un début. احنا شغل après on va jouer sur
la couleur, on va jouer sur la forme, le goût. اللي يحب الحار ديروا شويه حار. Voilà. شويه فلفل عكري، زيت زيتون. Même pour la couleur ثاني، pour les petits enfants باش تعجبهم الناس. واش كان رايهم قبل ما نسقسيك على راي لجنه التحكيم، فيه لجنه التحكيم اللي شافوا المشروع، واش كان رايهم؟ Vu qu'on est pris parmi les 10 premiers. شغل احنا من الديبي كنا جو بونس بلوس دو 100 كومباني. ابري بعثنا لو تمبليت تاعنا لو بروجي تاعنا. ابري 15 جور هكذاك رجعونا بلي ريزولتا اون ايتي بري بارمي لي 10 بروميي. شحال كنا في الفريق؟ 18 étudiants. 18. واش من عام كنتوا تدرسوا دوكا؟ troisième année عندنا وحده دوزيام اني. وفيها سبيسياليتي هذا التخصص اللي كديروا فيه؟ جوستومون تاع لومبالاج اللي راك تحكي عليها من بعد سي اون 4e année كان عندنا شغل اوني دون لو دومين تاع لومبالاج. tout ce qui est contrôle de qualité, emballage et complément alimentaire. très bien. دوكا راح يلا شباب وخروا لي شويه كاميرا باش نحكي مع الشيف ليلى. شيف عطينا رايك برك على هذا المنتوج الجديد اللي ان شاء الله يسوق بالجزائر، وعلاش لا ما يكونش خارج البلد ده؟ هذا منتوج صحي ماذا بينا مخدوم منه خاله. عباك نقدروا ندخلوه في وصفات عديده كيف الحلويات كيف الاطباق كيف المملحات. حتى في الحلويات؟ حتى في الحلويات نقدروا ندخلوه، لازم نقعد معها اون كونتاكت ونديروا بها وصفات رائعه. هاكم لقيتوا مشروع شراكه راح تمضيو اتفاقيه في برنامج صباح الشروق. تصفيات، فيه تصفيات وغيره، 10 متسابقين راكم وصلتوا للنهائي. واش كاين محطات واحده اخرى راح يقدموها لكم في المسابقه بهذا المشروع برك، ولا فيه تصفيات واحده اخرى؟ فيه تصفيات ديجا بور انجاز الجزائر. ابري اون فا باسي ا انجاز العرب. ولا ربحنا نروحوا لو بروميي دو انجاز الجزائر يروح يشارك. il va passer انجاز العرب et par la suite ياخذوا لو بروميي في انجاز العرب الانجاز كيما نقولوا انترناسيونال. très bien. ما كاش تصويت يصوتوا عليكم ناس؟ سي يا نومبر دو جوري سي لو جوري. ما كاش تصويت تاع بوبليك نو. ما كاش اون باج اوفيسيال؟ سي اون ا اون باج اوفيسيال. واسمها جينيوين. سي لو نون دو لا ستارت اب تاعنا. très bien. ان شاء الله انتم تكونوا لي ستار تاع هذا ليفينمون. يعطيكم الصحه، نورتونا. سعدي شايناز شكرا لك، نورتينا بحضورك. نشكر ايضا حجوط تنهينان، وتحيه كامل سكان حجوط اللي تابعوا برنامجنا. هو اسمها لقبها حجوط على اسم المدينه الجميله والساحره حجوط. شكرا لك، يعطيك صحه تنهينان، نورتينا. وكل توفيق لكم ولكامل الشباب الناشطين معكم في هذا النادي. مشاهدينا